السلام عليكم ومرحبا بكم في الفيديو السادس من cours limite et continuité. في الفيديوهات الاخرانيين عملنا limites الكل كي خدمنا ال série نتاعنا هذه، l'exercice الاولاني كل كي خدمناهم ثمانية limites هذا. تنجمو تزيدو تخدمو limites اخرين وكيكا ترسخوا المعلومات اللي عندكم. به، باش نخدمو l'exercice الثاني، منا نتعلمو ال continuité، منا نخدمو exercice ات ون appliquer و عليهم. به، soit f la fonction définie sur R، عطينا x au cube plus 9x plus 1. هذايا في ال partie ال x négatif، يعني من الصفر نقسموها صفر لنا moins l'infini لنا plus l'infini. به، الشطر هذا الكل اللي كاين من moins l'infini لل zéro نخدمو بال fonction هذه plus 9x plus 1. باهي، والشطر ال positif، الشطر ال positif من هنا x au carré plus 1 moins x. باهي، يعني في السؤال الأول كي يطلب مني إني نحسب ال limite، السؤال الأول كي يطلب مني إني نحسب ال limite في ال moins l'infini باش ناخذ ال fonction هذه نحسبو بها، وكي يطلب مني في السؤال ال partie الثانية تاع السؤال إني نحسب في ال plus l'infini باش نجيو نحسبو بال fonction هذه. باهي، نبداو نتوكلو على ربي، نخدمو الأولانية limite x tend vers moins l'infini نتاع x 3 puissance 3 plus 9x plus 1. باهي، نجيو نشوفو لهنا، لهنا عندنا moins l'infini ولا puissance 3. كي يكون ال puissance impaire فردي، كي يكون puissance فردي تبقى moins l'infini، كي يكون زوجي تولي plus l'infini. يعني لهنا عندنا moins l'infini plus 9 fois plus moins l'infini plus 1، يعني هنا تطلع لك moins l'infini 9 fois moins l'infini moins l'infini plus 1، moins l'infini لا moins l'infini moins l'infini، تبقى لي الكل كي moins l'infini في الاخر. باهي، هذا باش نفسرو بيه juste هذا نفسخوه ونكتبو كيما هكا طريقة محبذة خير، نقولو لي هذي راهي moins l'infini وهذي تطيح لنا moins l'infini moins l'infini moins l'infini، نزيدها واحد تبقى لنا moins l'infini. واضح؟ نتعداو للثانية. باهي، ال limite x tend vers plus l'infini باش نخدمو بال partie الثانية. ثانية نكتبو limite de f de x اللي هي limite de x plus l'infini racine de x au carré plus 1 moins x. هذا كنعوضو هنا x plus l'infini au carré plus l'infini racine de plus l'infini plus l'infini plus l'infini، نحاها منها moins l'infini تعطينا forme indéterminée. شنو تفهمنا؟ شنو الحل كي نلقاو نحنا racine؟ كي نلقاو racine باش نخدمو بال conjugué. باهي، نمشيو نحسبو بال conjugué، يعني normalement تعلمناه بعض الفيديوهات اللي تعداو الكل اللي كاين limite x plus l'infini، نعملو سطر طويل نحطو فيه racine de x carré plus 1 moins x، والعكس نتاع العلامة نتاعنا هذه اللي هو plus، نعملو x au carré plus 1 هنا تولي plus x. نعملو في برشا pratique racine de x au carré plus 1 plus x، اللي زدناه قسمنا عليه. باهي، هذه قلنا هذه ال a وعندنا هذه هي ال b، وتفهمنا اللي عندنا القاعدة a moins b a plus b هي a au carré moins b au carré. القاعدة هذه ياسر مهمة في ال maths وتستحقوها حتى في درس ال complexe إن شاء الله. باهي، limite de x tend vers plus l'infini، هذه عنا ال a تتعاود تولي لنا racine de x au carré plus 1 moins هذه tout au carré moins x le tout au carré sur نفسه هذاك. باهي، x au carré plus 1 plus x. باهي، شو تفهمنا نحن؟ اللي la puissance تنحي ال racine، le carré تنحي ال racine. باهي، ايش يبقى لنا؟ يبقى لنا هادي، شنو باش تصير لها؟ Simplification، نحيها باش ما نقعدش نكتبها، يعني نوري فيكم ونفسخ. باهي، شبقى؟ هذه plus l'infini وهذه plus l'infini، يعني un على plus l'infini خبزة على شعب. تفهمنا؟ عاد واحد نقسموها على عدد كبير ياسر تعطينا صفر. باهي، ان شاء الله لهنا نكونو واضحين. نتعداو لل deux، نركحو السيري نتاعنا. باهي، نتعداو لل deux a. باهي، لهنا باش نعطيكم ال formule وباش نعطيكم القاعدة متاعنا. باهي، لهنا étudier la continuité de f en zéro. السؤال هذا يقول لك montrer que f est continue en zéro ولا étudier، يعني اش تعمل؟ أصل نفس السؤال اما يبدل لك الصيغة نتاعو. لهنا ال continuité en un point، وتفهمنا باش نقول لكم كيفاش نحسبها. En x zéro اللي هي تساوي zéro، x zéro هو عدد اللي هو égal zéro في حالتنا هذه. به، هي الأصل في القاعدة نحسبو limite x tend vers x zéro de f de x، لازم نلقاوها هي نفسها l'image f de zéro. Donc نقول لكم كيفاش تحسبوا l'image. وقت كي تلقاو هذه وتقولوا f est continue en zéro، والا اي عدد عندكم لهنا هو العدد لهنا هو العدد لهنا يتحط لنا. باهي، اما لهنا عندنا نحن ال fonction تاعنا مقسمه ل deux parties. كي تبدا ال fonction تاعنا مقسمه ل deux parties، اشنو باش نعملو؟ لحظه نقول لكم. كي تبدا ال fonction تاعنا مقسمه ل deux parties، شنو نعمل؟ لهنا فما partie تفهمنا فيها، فما partie لهنا تتسمى à droite اللي على اليمين اللي هي positive، وفما partie à gauche. Donc نحسبو ال limite، نحسبو ال limite x tend vers zéro plus de f de x، لازم نلقاو ال limite de x tend vers zéro moins de f de x، نلقاوه نفسه l'image. هذا في حالة ال fonction تاعنا مقسمة. باهي، هذا في خدمتنا نحن، هذا في خدمتنا نحن. شنو لازم نلقى؟ والمثال ينطبق على أي عدد، العدد اللي باش يعطيوه لكم لهنا تلقاوه هو نفسه هذا لهنا هنا ولهنا ولهنا ولهنا. يعني كان عطانا مثلا قال continue en deux، لهنا تبدل deux deux و deux trois، يعني تبدل trois trois trois. و l'étape الثانية هذه ما نخدمو بها كان كي تبدا ال fonction تاعنا مقسمة، وهذه كي تبدا ال fonction تاعنا ماهيش مقسمة نخدمو بهذه. واضح؟ باهي، توا شفنا القاعدة نمشيو نطبقو بها عليها. نجيو نحسبو، نحنا قلنا باش نخدمو بهذه على خاطر ال fonction تاعنا مقسمة على زوز. باهي، ال partie positive شكون هي؟ ال partie positive هي هذه من ال zéro حتى plus l'infini، limite de x tend vers zéro plus ال f de x نتاعنا قداش؟ ال f de x هي الثاني، limite x tend vers zéro plus zéro plus تاع racine de x au carré plus un moins x. باهي، نجيو نعوضو نشوفو قداش تطلع لنا ال résultat نتاعنا. لنا صفر ولا صفر، تبقى لنا racine de un اللي هي égale un. يعني خصوصا ال résultat limite de x tend vers zéro plus de f de x égale un. باهي، نتعداو لل partie négative، نجيو نتعداو لل partie منا. باهي، limite de x tend vers شنو؟ Tend vers 0 moins نحسبو في ال partie négative x à la puissance 3 plus 9x plus 1. باهي، نعوض لنا صفر لنا شطيح صفر تبقى واحد، يعني limite de x tend vers 0 moins de f de x égale à 1. باهي، لهنا متفاهمين، هنا متفاهمين. هذا عملنا ال continuité à gauche ولهنا عملنا continuité à droite. شبقى؟ قال f de zéro. ال f de zéro حسب رايكم شكون ناخذ، هذه ولا هذه؟ Bien sûr باش ناخذ هذه. علاش؟ على خاطر هنا l'intervalle مسكر ولهنا zéro محلول. كي يبدا محلول في عدد راهو العدد هذاك ما ياخذوش، كي يبدا مسكر راهو zéro مثلا هذا ياخذ. شنو الفرق ما بين هذه وهذه؟ لهنا يتسمى مسكر على l'intervalle، يعني zéro ياخذو، لهنا محلول ما ياخذش zéro. Donc نحسبو بال fonction هذه اللي مسكر فيها، ناخذ zéro نعوض طول zéro à la puissance 3 plus 9 fois zéro plus 1، هذا ياكل كي صفر يبقى 1. باهي، جيناشي للقاعدة اللي تفهمنا فيها من الأول، limite de x tend vers 0 plus de f de x هي نفس limite de x tend vers 0 moins de f de x، هي نفسها f de 0 اللي هي كلها تساوي واحد، لقيناها واحد. Donc لهنا شنو نقول؟ F est continue en zéro. واضح؟ كمل هذا تعلمنا كيفاش نعملو continuité en un point. باهي، شنو وقع عندنا؟ قالك b en déduire que f est continue sur R. اش معناها f est continue sur R؟ لهنا ال R هذا يسمى intervalle I اللي تفاهمنا فيها من الفيديوهات l'introduction. هي هذه réduction كتيبة، وأنا هنا باش نعلمكم كيفاش تكتبوا ان شاء الله. به، كيفاش نقولوا اللي هي continue؟ باش نتفاهموا ونعطيكم معلومات ونحن نخدموا ان شاء الله. اول حاجه نبداو نقسموها، خاطر هي déjà مقسمه ال fonction f de x، مره هذه x كاني في négatif، مره هذه كاني في positif، مقسم. باهي، شنو باش نبداو؟ رانا نبداو بال négatif، نعملو هكا x qui associé، ديك تسمى qui associé ال flèche والفيه شلطة associé x à la puissance 3 plus 9x plus 1. شبيه هذه؟ Est une fonction polynôme, est une fonction polynôme. خذها قاعدة عندك: toute fonction polynôme est continue sur R. أي fonction polynôme continue sur R. ونحن وين حشنا به وين قال لي على ال fonction تاعي؟ بين moins l'infini zéro. ونقولوا له en particulier moins l'infini هكا ال zéro نتاعو. تفاهمناشي في ال partie الأولانية؟ تفاهم؟ باهي، في ال continuité باش تعداو للثانية. تو باش نخدمو على الشيرة اللي من هنا. شنو نقولو؟ نقولو x qui associé، نمشيو ناخدو ال fonction تاعنا، قداش هي؟ Racine de x au carré plus 1 moins x، racine de x au carré plus 1 moins x. باهي، شبه هادي ما ناخدوهاش طول هكايا. شنو نعمل؟ ناخدها بالطرف بالطرف، حاجنا بال x au carré plus 1. باهي، من الأول ناخدو اللي تحت ال racine. شنو نقولو؟ Est une، كالعادة تكتب على سطر واحد، راه est une fonction polynôme, est une fonction polynôme est une fonction polynôme, donc continue sur هيك ال R نتاعو. باهي، ونحنا وين حاجتنا به؟ En particulier sur 0 plus l'infini. باهي، باش نقولكم على معلومة: racine مثلا تاع fonction u de x مثلا، لازم وقتاش اللي تحته يكون continu؟ اللي تحت يكون continue وقت اللي يكون u de x supérieur ou égal à 0. هذه خذها قاعدة عندكم، اللي تحت ال racine يكون continue كان وقت اللي يكون u de x أكبر أو يساوي من الصفر. باهي، نحنا ال x au carré اللي تحت ال racine متاعنا plus 1 أكبر من الصفر ولا يساوي ولا؟ خذ جرب عوض أي عدد لهنا plus 1 تلقاه positif. أي عدد باش تقعد تعوضه على R كل كده يطلع لك positif. يعني عنا x qui est associé، نقولو هكا نفصلو هذا، x qui est associé x au carré plus 1 est continu sur. علاش نقولو؟ Car كان x au carré plus 1 supérieur ou égal à 0. باهي، اش قعدت عندنا في ال fonction هذه؟ ناقصتها ل moins x. نجيو نعملو هكا x qui est associé moins x، moins x تكتب على سطر برك ولا تكتب على سطر برك، يعني fonction polynôme. كان نقولو est une fonction polynôme، وتفهمنا اللي ال fonction polynôme continue sur R، ونحن نحشنا بها en particulier sur حشنا 0 plus l'infini. باهي، عندنا ال fonction هذي وال fonction هذي وال moins x، شنو ال somme نتاعهم؟ شنو نقولو؟ Le somme de deux fonctions x qui est associé هذه x au carré plus 1 moins x est continue de l'intervalle نتاعنا، خاطر هذه continue في ال intervalle هذا وهذه continue في ال intervalle هذاك، نقولوا اليوم مع بعض continue في ال intervalle هذاك. واضح؟ باهي، اش مازال عندنا؟ Déjà نحنا مبينين ووضحنا اللي في الشطر الأولاني من moins l'infini للصفر، تو من الصفر لل moins l'infini قاعدة zéro. Déjà نحنا قلنا عليه f est continue en zéro من السؤال اللي قبله. Donc conclusion، شنو conclusion تاعها؟ اللي f est continue sur moins l'infini 0 union x 0 نتاعنا خاطر continue union l'intervalle نتاعنا هذايا مسكر l'intervalle union 0 plus l'infini نتاعنا. إن شاء الله يكون واضح لهنا، وإن شاء الله الفيديو كل كي واضح. نشوفكم في l'exercice الجاي إن شاء الله.